مبروك الفوز. مبارك الفوز، ثلاث نقاط مهمة بداية المشوار. اول شيء، بسم الله الرحمن الرحيم، مبروك للاتحاد العراقي، كادر التدريب، اللاعبين، المجهود. بداية مهمه، بداية المجموعات، ثلاث نقاط، الحمد لله حققنا نتيجة ايجابيه. ان شاء الله تنتظرنا مباراة ضد المنتخب السوداني، نحقق الفوز وان شاء الله نعبر دور يعني المجموعات. شفتك تشكو من الاصابه، مرتين غادرت الملعب، شوية كان ضغط المباراة، كان ممكن تخرج للتغيير ماكو. حتى تحافظ على طاقتك. لا، هي باع، هو اول شيء التبديلات خلصت، يعني اخر دقائق صح. التبديلات خلصت، وصراحة الجولف والخلفيه والاماميه كلها انشدت، فماكو تبديل، فاكيد انت لازم تكون متواجد من اجل الفريق كان. خلي يكمل، خلي يكمل، خلي يكمل. طمني عن صحتك هسه اولا. ماكو شيء، الحمد كل الأمور لله، ان شاء الله تمام. الله يوفقك. ضغط المباراة ياثر عليكم علي؟ لا، هي ضغوطات بالإصابات؟ ماكو، لا لا، ضغوطات ماكو، فما تعرف، هي انا اول مرة تصير هيك كمباراه، يمكن اللاعبين باقيين. قلت لك بطوله مهمه، بطوله العرب، وحققنا فوز كلش مهم ضد المنتخب البحريني، ومباراة السودان والجزائر تعادل من جانبنا. ان شاء الله المباراة القادمة نحقق فوز ونعبر دور المجموعة. المباراة القادمة شنو؟ اكيد فوز. طموح بالبطولة علاوي شنو؟ ان شاء الله ابعد بعد. ابعد نقطة. ابعد بعد. ابعد نقطة. إيه؟ زين، علاوي، طموحك تاخذ افضل لاعب بالبطولة؟ ان شاء الله. الله يوفقك.